وسهلا بيكم في برنامجكم زينهم توك شو. احترت انا معاك والطبع فيه غلاب، وديل الكلب مش هيتعدل حتى لو علقوا عليه قالب. وان كنتوا نسيتوا اللي جرى هاتوا الدفاتر عشان تنقرا. والمثالين دول هم عنوان حلقة النهاردة، لأن حلقة النهاردة عبارة عن بلاوي زرقاء بلاوي زرقاء بلاوي زرقاء. حقيقة يا فنانة حلقتك عبارة عن بلاوي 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 بلاوي، عشان شيرين من يومها وهي بتموت في الجواز زي عينيها، لدرجة إنها جت في برنامج وطلبت إيد محمد عساف قبل كده على الهوا. بس عايزة لجنة الحكم تتوسط لي عند بابا محمد عساف عشان أنا دلوقتي مش مرتبطة، فأنا عايزة أتجوز. ايه ده؟ لا انا اسف بس شويه، اصل انا اندمجت شويه كده من الرومانسيه. لا كمان مش بس كده، لدرجه انها في مره طلعت تصريح انها مش بترتبط غير بالرجاله. ما برتبطش غير برجاله بس الحقيقه. حقيقي يعني مفيش كده ولا كده؟ وكل الاصحاب بيبوسوا بعض ببقهم عادي. فعلا كده. لا طب ما الدنيا حلوه اهو، امال ايه؟ عشان نيجي بعدها نتفاجئ ان هي اتجوزت، قلنا الحمد لله اهو جه واحد هيملى الفراغ العاطفي ده ويسيطر عليها. بكتابي على السيد حسام حبيب. ايه ده؟ جايب عيل تربيه، اهو ده بقى اللي قاله الناس، عشان بعدها يحصل العكس وهو اللي يربيها، او بمعنى صح بداية الانهيار لشيرين. ومن هنا بقى تبتدي المشاكل، عشان اول مشكلة يطلع كده تسجيل لأنك الحبيب سربته الإعلامية نضال الأحمدية، قال إيه؟ إن ابنه متجوز شيرين عشان فلوسها. قلنا عادي مش مشكلة، ممكن يكون أب ومنفسن على ابنه، عادي بتحصل يا جماعة ما نكبرش الموضوع. وقلنا طول ما شيرين مبسوطة يبقى الدنيا تمام، عشان بعدها حسام يطلع بتصريح يقول إن هو مش بيحب أبوه وإن هما كمان مش بيشوفوا بعض. قلنا حقه بعد اللي أبوه عمله ده المفروض الواد يقاطعه وما يكلموش تاني، عشان بعدها تنزل شيرين صورة ليها هي وحسام وهما بيحضنوا بعض كده ومبسوطين. وقلنا الحمد لله اهو الدنيا تمام وربنا يهدي سرهم. نسكت بقى على كده؟ لا، عشان بعدها نتفاجئ ان شيرين طالعه حلقه قرعه في حفله، عشان بعدها نعرف ان هي وحسام اتخانقوا واتطلقوا. وقلنا مش مشكله، سنة الحياة، ناس بتتجوز وناس بتتطلق، وعادي يا فنانة تتطلقي وتشوفي مشوارك وتشوفي بناتك اللي انت بتربيه. عشان بعدها نلاقي بقى شيرين بتطلع بتصريحات بتقول انه حسام ابن امه. لا ومش بس كده، دي كمان قالت ان هو لو كنغر او اي حيوان مش هتتجوزه، وان هي عندها تتجوز اي حيوان وما تتجوزش حسام حبيب. قلنا عادي، مصارين البطن بتتعارك وبيطلعوا كده ايه فضايحهم للاعلام، ملناش دعوه وفتره وهتعدي. وقلنا اكيد امها واخوها هيسيطروا عليها ويلموها شويه. لا عشان ادخلها المستشفى يا فندم عشان بيتعاطوا مخدرات. مين اللي بيتعاطى مخدرات؟ حسام وشيرين؟ حسام يا نهار اسود، امال لو مش لمينا يا ابني هتعمل ايه؟ طب يا ابن امك فين يا ابني؟ 3 ايام وهي عماله تشرب هي وهو. كمان انت يا حاجه ايه الوليه اللي ما بترحمش حد دي؟ طب ما تعملوا اي حاجه كده هترجع له يعني تاني. وفعلا رجعت له تاني، وقلنا هنقول ايه؟ القرد في عين امه غزال، ويا رب يرجعوا وما نسمعش اي مشاكل تاني. وكانت طالعه مبسوطه وهي بتصرح ان هم رجعوا وكتبوا الكتاب تاني، وان الفتره اللي عدت دي كلها كانت مشاكل. بس انا كان عندي استفسار صغير كده يا شيرين، مش حسام ده اللي قلت عليه؟ وربنا ده انا اتجوز الفيل ابو زلومه ما اتجوزه، اروح اتجوز قرد من جنينه الحيوانات ما اتجوزه. يا اخي الستات دول يا اخي مالهمش كلمه والله العظيم.
بس هنقول ايه؟ هذا الله وادي حكمته. عشان نيجي بقى نتفاجئ بالفيديو اللي ظهر النهارده، وهي شيرين قاعده مع حسام وبنتها في مقهى ليلي. وبقى المفاجاه كانت في ايه؟ ان شيرين كانت كده متهيألي كده ان هي ما كانتش على طبيعتها، وكانت شكلها كده شاربه حاجه اصفره. دي كانت بتقف فوق الترابيزات وبترقص بشكل هستيري. حقيقي الله عليك يا فنانه، فنانه يعني، دي بتغني وبترقص وبتعمل كل حاجه. بس بالنسبه كده للاخ اللي قاعد جنبها، انت مفيش اي غيره يعني ولا اي نخوه؟ طب بعيدا عنك انت يا ياللي مدرسه، بنتك قاعده قدامك بالشكل ده وبتعملي كده. بس اقول لك حاجه صغيره يا شيرين، الشخص لما بيحب حد بيخاف عليه من اي حاجه، بيخاف عليه حتى من الهوا الطاير، ودايما بينصحه ويديله النصيحه اللي هتفيده في الحياه، وبيخاف على شكله قدام الناس، وبيخاف كمان على مستقبله. لكن الشخص اللي انت معاكي ده، انا لا شايف ان هو بيخاف عليكي ولا بيخاف على مستقبلك ولا حتى بيخاف على بناتك. من الاخر كده حب مصلحة، واللي زي ده مستاهلش ان هو يتعاشر. تاني حاجة، خاف على نفسك وعلى اسمك وعلى جمهورك على مستوى الوطن العربي كله، لانك كده هتخسري. وعايز بقى كل اللي بيشوفوني ما تنسوش بقى تعملوا اللايك وتعملوا سبسكرايب وتنزلوا تحت تكتبوا كومنت. اقول لك على حاجه يا شيرين، سديتي نفسي. طب والله العظيم تاني ما انا مكمل الفيديو. سلام.